واش الدراري طرحتوا عليا بزاف ديال التساؤلات ديال كيفاش اننا نلقاو اللعاب كما بغاو يكونوا زوينين وفابور. جبت لكم هاد ال site web اللي سميتها Anchor Game، اللي كتدخل ليها كتلقى فيها اي لعبه بغيتي. لما لقيتيهاش هنا كتقلب عليها في ال recherche وكدير اللعبة اللي بغيتي، بحال GTA دابا مثلا. ونقدر نانستالو GTA Vice City. دير تحميل، كدير تحميل، كتسنى واحد شوية الوقت بما سهلت هذه، كدير download، كدير save. ها هي كتشارج، ها هي الدري كتشارج هنا، كتسنى واحد شوية بما تشارجات وكتدخل عندكم في ال PC، كتدخل ديك البلاصة فين شارجيتيها. ها هي، ولكن هادي عندي انا هنا مصطليه GTA 3. كتدخل ليها، كتدخل ال Grand، كتدخل GTA 3 play EXE. هي خاصها تكون EXE ضروري تكون عندكم واحد المساحة خاوية في ال PC. المهم انا راه عندي اصلا GTA 3 مشارجيه. وبحال هكا كتكونوا دخلتوا لعاب اي لعبه بغيتو وفابور من ال site web.